لك محمد، معقول يجي يوم تتركني انت؟ اخي انا اتركك يا زلمة، انت اخوي، لك انت اخوي، لك انت غالي غالي. لك والله بعرفك انا من زمان يا محمد. لك انت بقلبي، لك انت لك بدمي بفديك يا زلمة. لك اخ يا بيبا، انت اخوي اخوي. لك صحيح محمد، انا مخبي عليك شغله يا زلمة. شو هي؟ لك جدي بزماناته ترك لي براد. ايه. شو؟ قال لي بس انت امسحه للبراد. ايه. بس ما فهمت عليه شو قصده، ما بعرف. تعال نجرب. ايش بده يصير ولو هو براد يعني؟ تعال نجرب يا زلمة. تعال نشوف. شبيك لبيك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المارد بين ايديك. شو هاد؟ بسم الله. مين انت؟ انا المارد، اطلب وتمنى. يعني هذا الفانوس السحري؟ هذا هو الفانوس السحري. اخ يا جدي يا عكروت، انا عم بقول منين جايب مصراتك كلها. ربك. بس انا بعرف المارد شاب مو بنت. هلا بلا فزلكه، كل واحد له ثلاث امنيات، اطلبوا وتمنوا. لك ماشي معنا محمد. الله. اطلب، بدك تطلب؟ انا؟ ايه؟ بدي جهاز. وانا بدي مثله جهاز يكون حديث، احدث الاجهزة. لعيونكم. النوت 4؟ ابوسه الله سامسونج. اوه لك عن جد انا مارد. تمنوا امنيتين لكل واحد ضل منكم. اطلب. انا؟ معلش افتح الفيسبوك اول شيء. بفتح كل شيء، صلاحية مدى الحياة. ابو الله. ايش بدك اطلب؟ انا بدي مصاري. وانا بدي مصاري. تكرموا. لك ايه والله مصاري؟ مصاري لك. الحمد لله. زنقلنا اخوي، زنقلنا. محمد صديقي العزيز، صديقي صديقي. يا اخوي يا اخوي. اطلبوا وتمنوا، لكل واحد ضل امنية واحدة. الحمد لله. بدي ضل امنية، ايش بدك تطلب انت يا محمد؟ انا بدي اروح على السويد. لك شو بدك تروح على السويد؟ لك مو انا فيك ما بتتركني؟ لا بلا في بلا بطيخ، بدي اروح على السويد. تكرم. لك شلون راح وتركني هذا؟ رفيقك صار بالسويد، بتحب ترافقه؟ لك على اساس رفيقي قبل شوي وما بتركني ونحن عايشين مع بعض، شلون راح على السويد؟ راح. الي امنية، هاي جهازك يا مارد وهي مصراتك خذهم، وانا امنيتي الاخيرة اللي راح على السويد. جيبي لي، رجعي لي لهون. لك شو بدي ارجع لك يا رفيقك، مبسوط تلاقي رفيقك. انا عندي امنية، ضلت امنية واحدة وانا حاولت شو ما بدي اطلب، بدي هذا الكلب الراعي الاسود يرجع لهون عندي. امنية اخيرة، فيني اخذك لاخر بلاد العالم. ما بدي اروح، بدي هالولد هذا رفيقي بدي اياه. انت مصر؟ مصر نعم. ارجعه؟ رجعه. متاكد؟ ايه متاكد. الك امنيتك. شو جابني لهون؟ شو جابك لهون يا كلب؟ عالسويد؟ عالسويد يا كلب؟ عالسويد؟ عالسويد؟ رفيقك انا؟ عالسويد؟ عالسويد؟ عالسويد؟